Hallo. Kleine Maracuja-Schorle. Entschuldigung. انا قد ولفنا، يلا دخلنا امتى اوردينا. بيتزاريا ديال الطاليان كبيرة، ماشي زوينة هاد اللعيبة كانت الدراري الطليان. Mama, Mama. يلا دخلنا بيتزاريا ديال الطاليان Ja. كبيرة. Warte, Mama, Mama. Willst du Sprite oder Fanta? فلاش اللي كان كتدرك. لا. Nicht eine große Cola, eine Fanta normal. Jawohl. Kleine Cola. Kleine Cola. Pilze kann ich auch schon bestellen. Ja. Dann una Tonne. Eine Tonne, ja. Noch ein bisschen. Ich denke auch eine Gummi-Fressi. Fressi, Pizza, ja? Ja, Okay. das war's. Danke. Aber tu hai preso quella grossa? كده ما كنتش كبير، صغيرة كبيرة. Tutti e due. يحطي يحطي. Buona. تعجبني البيتزاريا. يلا دخلنا resto هذه خاصها البيتزا. لا لا لا، كيديروا كلشي. لا، أول مرة غتجي لنا في ميلانو. Mama, شوفوا، دخلنا أول حاجة داروا الدراري لأنه كاين عندهم وهاد الطاليان ما شاء الله ما شاء الله عليهم. جاو دار عطاهم الدري في الناس من غادي دابا غتشوفوا. انت شتي دغيا عطاو باش دغيا حطات ليه هادي ديال القلمات وحطوا ليه في نفسه باش هكا الدراري شويه يبقاو مهنيين مع والديهم. يلا راه كتلعب معاه. Jetzt aber zu. Ah, kommst du wieder runter. اش غنقول لكم، عامره الناس. الا ما عيطتيش تبقيش بلاصتك. عيطت ليهم قالوا الباب تيجيو، والله الا شحال ما كيقلب. اجي ما كانوش شادين الطابله، داكشي بحال هكا كيدور على الطابله. Può essere. Perché forse due persone, tre. المهم Arkadaşlar. واحد ما بان هو راه ما قدرتش نصور لكم فيها الناس كبيره كبيره ما شاء الله. حامر لا لا، في الحقيقة ما جاتش معاهم يمكن. Ich meine Pizza. Pizza ist rot. واخا قالت لي ما تاكليش. Spaghetti, Spaghetti. كنبغي البيتزا ولكن ماشي بحال ولادي، ولادي يموتوا عليها. Hier ist rot. Hier ist rot. البيتزا بحال شكون كسكسو ديال المغرب، ياك؟ Ja. المغاربه عندكم كسكسو ولا عندكم بيتزا؟ Anche era veramente buona. على المانيا. حيت هادو طاليان. ما عرفتش كيف خدام ال cuisine. La catena di sicuro sarà italiana. طاليان. المهم جيب بيتزا. Quella casa mit Tunis. نصور لكم برا، برا راه كبير حتى هو، غير هو سادينو لان برد ثلاثة معمرين الداخل. يلا كتب هاد اللعيبه اللي دايرين زوينه، جداد كيديروا كوبي كيحطوها الدراري هكا، تكتب سميتو زعما. Vai via. برافو الياس، برافو. ما شاء الله عليك. هادي بيتزا، هادي حسنة، هادي زربية، هادي أنطونو. انا ما قادرش ناكل ونورا ولدها شاريه جوج، كنت ناكل. Oh my God. بالصحة والراحة، صحتكم. انا ما قادش الا دقت ندق شوية. انا كنت حطيت لي قصير كسكسو، لا تبيتزا عزيزة عليا، ولكن ما عنديش عندها la monnaie، ما باغاش حاسة براسي، ولكن كون حطيت لي كسكسو. بداو الناس كيمشيو، بدات تتخوت الناس. صحتكم، انا ندوق صح. صحتك هي الصحة. هي الحقيقة واعر واعر. هذا cucinella، no؟ انا كنمشي لا Ma impasto è buono, la cucinella è buona. Cucinella عندي ديال l'olio. هذا ما عنديش ديال l'olio. طبعا مشينا كلينا بيتزا، خرجنا. داير اغنية كيغنيو على ايطاليا. يا اختي، نخرج لكم الاغنيه. ها اش عندهم؟ فين يلعبوا الدراري؟ اه، فين يلعبوا الدراري. عندهم بلاصة زوينة كبيره. هذا ملي غتكون الصيف راه غتكون واعره، الدراري فين يلعبوا. ديري aperitivo. اه sì. Mama, gib mir was raus. Aperitivo ديال vino. Mama, gib mir was راه raus. ديال العصير. Mama, gib mir was raus. حطوا لي هذاك الشيء تخربيق على ال spectacle. Ja, stopp ist rot, stopp ist rot. Stopp. Ist rot. Yes, no, normal laufen. مش شي حاجة كل شيء. هذاك راه كدير بحال سميتو. Frankreich. الحلوى دجاج السكر. شحال كدير هاد الكوتشي اختي؟ شحال كدير؟ Media 95 euro. واو، la media 95. عمرها كبيرة. شحال كدير؟ هاكا كوبي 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 عليك. هنا احبائي حيت لكم الموسيقى، لان هنا الدنيا مخلطه والموسيقى مجهده، والناس راها اللي كتشطح كتشطح، واللي عنده الدراري راهم كيلعبوا تينقزوا. المهم راكم عارفين في هاد راس العام راه كتكون عندهم الدنيا مزوره، الضواو شاعلين، الحفلات في الزنقه، restaurant محلين كلهم. وشوفوا هانتوما هنا العيالات كيدخلوا بوسط الحلبة وكيبداو يشطحوا، والموسيقى كلها كيشطح كيف بغا. وزعما الناس زوينه، الناس ناشطين مع راسهم، حتى حد ما كيهضر مع حتى حد، حتى حد ما كيبرز حتى حد. كون عائلة خارجه مع بعضياتها مع وليداتهم. وملي كراه شوفوا كيفاش كيشطحوا، كل كيشطح بوحدو، بعد ما كيتفقوا. شوفوا انا بغيت نجرب ولكن ما قدرتش، خفت نطيح. شوف شوف شوف، ما قدرتش عاوتاني. قلت لا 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 اختي، هادشي ماشي ديالي، في الحقيقة ماشي ديالنا. غير شفتهم تيديروا بحال الرياضة هكاك وبغيت ندير بحالهم، لكن ماشي ساهل. ما عارفين داكشي ديالهم وصافي. وهنا بنتي راها هي ولدها حتى هي راه ناشطة مع راسها مع الموسيقى. ايوا دوزنا نهار زوين في الحقيقه، عشية ماشي نهار، عشية زوينه. كتشوفي الناس كلشي ناشطين وتيضحكوا، يقدروا يديروا لك هكا الابتسامة وتا واحد ما كيبرزطك، حد ما كي زعما ما كاينش لا زعما داك الشكل اللي هذا يشوف هذا ولا هذا يقرب لها ولا شي حد زعما بحال داكشي ينق عليك ولا، ما كاينش هداك الشيء نهائيا. كل ما ديها في راسو، كل ما ديها في شطيحو، كل ما ديها في اللي عنده وليداتو راه ما ديها فيهم، اللي عنده شي وحده حدا راه ما ديها فيها، اللي بوحدو راه تيشطح بوحدو، حتى حد ما ديها في حتى حد. هذا هو الزوين، انك كتخرجي وكتفوجي وكتجي هانيه مع راسك، ما كيبرزطك حد، ما كتبرزطي حد. كل ما داها في سوق راسو، كل ناشط مع راسو وصافي. من بعد غادي نشوفوا شويه، غنضربوا دوره، غنشوفوا بنتي هي كما كشفتوا انا كندور شويه، كنصور شويه. بنتي دخلت مع ولدها هي كيلعبوا بحال داك الشكل، بحال الشطيح، بحال الرياضة شو. ايوا صافي، دوزنا النهار العشيه، ومن بعد غادي نرجعوا للدار. غتجيبني بنتي للدار تحطني وغتمشي لدارها. انا مرة مرة كندير لكم هكا الضبابه، لان ما يمكنش ليا نشد الناس ما كنعرفهمش وما كاينلاش اليوم انا كندير اليوتيوب ونشدهم، وما كيشوفوني كنصور ما قالوا لي حتى حاجه، ولكن ما تجيش نحط الناس في اليوتيوب بلا اخبارهم. يعني مثلا ما اللي كيفاش كيكونوا الناس كندير شوية ديال هكا، كنطبب الصورة باش ما كيبانوش الناس. وهنا راه الموسيقى مجهده ودوزنا عشية زوينة في الحق. الله خوتي، خليكم مع الفيديو. من بعد ما تنسوناش باللايك والاشتراك باش دائما نصوروا لكم، وتبارك الله عليكم. والى الفيديو المقبل ان شاء الله. صورنا لكم شوية الاجواء ديال المانيا في راس السنه. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا، ونتمنى تشجعوني احبائي. هنا دزنا على السينما، اللي بغى يمشي للسينما. يلا احبائي، خليكم معنا الى اخر الفيديو، وتبارك الله عليكم.